بربي message للجمهور الافريقي، الامانة راهي سلف عينينا، عملتوا العار. قلت لكم راهم ما يعرفوش يفرحوا، حتى هزوا البطولة نتاع فرج وقيرات إلخ إلخ، تعاركوا في بعضهم. افهم وحدك انت العقلية. احنا معلم نهزوا بطولة نفرحوا ونضحكوا ونروحوا، واجيتهم داخلين بعضهم، حالة حليلة، ناس تتعارك، ناس ترمي في رواحها، ناس نحي في حوايجها. اديش بيكم يا ودي؟ مالا كان تهزوا زوز Champions League في 6 شهور شنو يصير لكم؟ تي ممكن bon الله لا يوريه لكم. ترجي للتربية والتعليم، حتى سلفناكم ال coupe عملتوا العار بيه. قسوات والله ربي قسوات. قلت لكم راهو ما كان نهار باش تشوفوا العار، باش تشوفوا الفضايح. هاكم توا ريتوا على عينيكم. قال لك اللي يصبغ شعره واللي يحجم ظهره واللي يوشم وشمه بالغلط. يا ودي فضيحة يا ودي، حتى الفرحة ما تعرفوش تفرحوا. الأمانة ردوا بالكم عليها ورجعوها في أقرب وقت.